السلام عليكم ومرحبا بكم في نهار جديد ووصفة جديدة مع خديجة الأندلسي. هاد النهار جيت وجبت لكم واحد الوصفة هائلة رائعة. اش غادي نقول لكم؟ جبت لكم تشيز كيك، واحد الوصفة اللي كيبغيها الصغير والكبير. المقادير ديالها يعني متواجدة والوصفة يعني راها مميزة وتستاهل التجربة. ما نطولش عليكم، ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. دابا غادي ندوزو للمقادير. عندي هنايا ان بسكوي اللي مطحون على هذا الشكل، يعني مهروس غير بالايد ولا ديروا في ميكا ودوزو عليه المدلك. عندي هنايا 750 غرام حتى 800 غرام ديال البسكوي اللي غادي نصوبوا به لو فون ديال لاطارت. هذا البسكوي يعني تختاروا اي نوع. هذا انا اختاريته غير بزبده، غادي نوريكم الماركه اللي اختاريت انا اختاريت هذا، يعني هذا بسكوي او بور صافي. تقدروا تختاروا بلي اللي كيكونوا منسمين بحال ديال سبيكيلوز، داكشي كيكون المذاق ديالهم يعني مجهد ومميز. عندي هنايا الفرماج ديال ماسكاربون، عندي 750 غرام لان كل علبه فيها 250 غرام. عندي كريم ليكيد، هاد لا كريم ما غادي عندي جوج، غادي نستعمل وحده ونص، يعني توتال ديال 375 غرام. ديروا حتى 380 غرام، ما غاديش يغير من الوصفه. 5 غرام ما غاديش يغيروا من الوصفه. ناخذ معلقه كبيره ديال سبيكيلوز ومعلقه كبيره ديال نوتيلا، يعني هادو اختياريين. انا استعملهم في لو فون ديال لاطارت لانني اختاريت هاد البسكوي ما منسمش، يعني المذاق ديالو ما غاديش نقول لكم مجهد، يعني فيه واحد القرفه ولا شي حاجه، واحد المذاق مميز. انا غادي نضيف ليه داك المذاق يعني بسبيكيلوز وبسميتو وبالشوكولا ديال نوتيلا. غادي نزيد ليه ايضا واحد الملعقه كبيره ديال كاكاو بودر مر باش نعادل الذوق ديال هذا البسكوي، لان البسكوي حلو، سبيكلوز حلو، النوتيلا حلوه. غادي نزيد هذا الكاكاو المر باش تجي الحلاوه هي هذيك. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الدقيق ومعلقه كبيره ديال النشا. عندي هنايا 200 غرام ديال السنيده، عندي 250 غرام ديال الزبده، عندي 5 البيضات، وعندي سكر ديال الفاني اللي باش غادي نسم الطارت ديالي. دابا غادي ندوزو للطريقه. اول حاجه كنبداو بها في هذه الوصفه هي اننا غادي نصوبوا لو فون ديال لاطارت، عاد غادي نحضروا لاطارت نفسها. دابا غادي ندير الزبده نعدو في الميكرووند باش نخلطوا هذا البسكوي ديالنا. صافي الزبده دابا ذوبتها كما كتشوفوا معايا، هي كلها خصها تكون ليكيد. دابا كنبداو نخلطوا البسكوي ديالنا، تنضيف ليه الكاكاو المر. الناس اللي كيفضلوا البسكوي شوكولا يقدروا يستعملوه يعني ديريكت يشريو بسكوي شوكولا. عندي هنايا واحد المعلقه كبيره ديال سبيكيلوز. هادشي كله غادي نخدمو بالايد لان صعيب باش نخدموه بشي حاجه اخرى. عندي هنايا معلقه كبيره ديال نوتيلا، وهادو غادي يعطونا واحد اللذه لهاد البسكوي، وغادي يعطوه حتى هذيك التعليكه، هذاك لو فون ديال هاد البسكوي تعطوه واحد التعليكه ملي كيهادشي كيدخل الفرن وكيندمج مع بعضياتو. ودابا كما قلت لكم خصني نبدا نخدم هاد لو فون ديال لاطارت بالايد، يعني غادي نحركو مزيان، ولا بقاو فيه شي طريفات صغار راه ماشي مشكل. نضيف الزبده غير شويه، ما غاديش نكب على اليد ديالي لان الزبده سخونه. مازال غادي ملي غنديرو في المول غندير واحد الكاس وغادي نضغطو عليه باش يتلاصق مع بعضياتو.
كل العناصر خصها تندمج مع بعضياتها. ولا داعي يعني ان البسكويت طحنوه في الطحانه ولا شي حاجه، لانه غيولي كله بودره. الاحسن يبقاو فيه واحد الطرف شويه صحاحي كيعطيو هذيك القرمشه لاطارت. صافي انا كنستمر على هذا الشكل، ومن بعد نحطو في المول غادي نضغطو عليه بالكاس. غادي تشوفوا معايا. دابا كنجيبو المول من بعد ما خلطنا هذيك التخليطه، صافي كنبداو نكبو. فوا كبيناه كنبداو نضغطو عليه على هذا الشكل باش نقادو لو فون دو طارت ديالنا. وحنا ماشيين يعني حتى كنقادوها كلها. دابا من بعد ما لو فون ديال لاطارت وجد، يعني كما كيبان لكم ولا ملس، يعني انا شرحته مزيان، ضغطت عليه مزيان، خصو يشد راسو. داكشي علاش غادي ملي كتوجدوه بحال هكا تحطوه جانبا باش نوجدوا لاطارت اللي غادي تجي الفوق. دابا اول حاجه كنبداو بها هي البيض. بطبيعه الحال غادي نقسموه على زوج باش نديرو البيض بوحدو والصفر بوحدو، لان البياض غادي نحتاجو نطلعوه والصفر جانبا. وحنا غاديين صافي. دابا حنايا غادي نطلعوا البياض ديال البيض. من الاحسن اننا غادي نطلعوه بالطراب الكهربائي غير باش ما نتعذبوش وصافي، لان الطراب اليدوي غادي ياخذ لينا الوقت كتر والجهد كتر. دابا غادي نطربو، والاخر يعني غادي نخليه باش نخلطو مع مواد اخرى عاد باش غادي نخلطوهم كلهم مع بعضياتهم. ودابا كما كيبان لكم من بعد ما طلعت غادي نحطو هنايا وغادي ندوزو الخليط ديالنا الثاني. هذا تنحطو غير الصفار ديال البيض مع السكر سنيده مع الفاني اللي غادي نبداو نخدموهم. غادي نقرب هاد المصفى هنا
ولا كريم وغادي نبدا نطرب. ودابا بشويه بشويه نبدا نزيد لاكريم ديالي. غنزيد الدقيق الملعقه ديال النشا، تقدروا تعوضوها بملعقه ديال الدقيق الا ما كانش عندكم النشا. يعني غادي نخلطها بحال هكا واحد شويه قبل باش ما يطرش علينا الدقيق. ودابا غادي نزيد الجبن. يعني هاد المرحله هادي تقدروا ديروها بالطراب اليدوي ماشي مشكل، بحال غير تطلع ديال البيض اللي كيجي صعيب شويه بالطراب اليدوي. البواط الثانيه انا هنايا استعملت غير سكر فاني، ولكن حتى الحامض القشور الحامضي غادي يجيو رائعين بحال هاد الوصفه. يعني لكم اختيار، بغيت نقول بغيتو تختاروا شي حاجه اخرى تنسموا بها. هاد الاثناء خصنا نشعلوا الفران ديالنا، نسخنوه على 180 درجه. ومن الاحسن الا كان الفرن فيه هذيك الفرفاره كيكون احسن بالنسبه لهاد الطورطه، هي اللي غادي نستعمل دابا. انا غادي نشعلو وغادي ندير الفرفاره وغادي نشعلو على 180 درجه كما قلت لكم، وغادي نخليو هاد الطورطه ديالنا طيب ساعه 60 دقيقه. يعني كنأكد عليها هاد الطورطه كتشد الوقت في الطياب، كطيب خصها ساعه عاد باش تخرجوها. ملي غادي نخرجوها من الفرن عفوا غتكون بردات مزيان، غتبرد غادي ندخلوها للثلاجه وغادي نخلوها تبات ليله كامله. دابا غادي نبدا نخدم غير بالمينيموم، غير بشويه باش ما يبقاش الماسكاربوني يطير، حتى نحصلوا على واحد الخليط كريمي. ودابا ملي حصلت على هاد الكريمه كما كتشوفوا معايا متجانسه هاد الكريمه، دابا غادي نبدا نضيف ليها هاد البيض اللي طلعناه غير بشويه بشويه باش ما نهرسوش البيض ديالنا. دائما كما كتعرفوا خصنا نبقاو ندوروا في نفس الاتجاه حتى ندخلوا هاد البيض ديال البيض كامل في هاد الخليط الاخر. غير بشويه باش ما يتهرش. دابا من بعد ما خلطت البيض ديال البيض
في الخليط الاول يعني ندمجو مزيان. دابا بطبيعه الحال غادي نحطوه فوق الطرطه ديالنا، غادي نبداو نكبوه من بعد خصنا نقادوها. كنقادو مزيان الوجه ديال لاطارت. دابا من بعد ما قاديت ليها الوجه ديالها يعني تقريبا يعني كتجيو ليها هكا في المول يعني باش تقاد مزيان قبل ما ندخلوها للفرن. من الافضل انكم تستعملوا ورق المطبخ ولا ورق هذا ورق الفرن عفوا، باش تجيكم سهله ملي تبغوا تحيدوها من المول. يعني ما تنساوش انها كتدخل الفرن واحد المده طويله، يعني لو قلت لكم مده ساعه، من بعد كتخرجوها تبرد وكتدخلوها للثلاجه ليله كامله. الطارت ديالنا من بعد ما خرجتها من الفران كما كتشوفوها هي على هذا الشكل، غادي نخليها هنايا حتى تبرد عاد باش ندخلوها للثلاجه. كما كتشوفوا معايا لاطارت ديال الفرماجيه هذه ها هي واجده، جات زوينه بزاف يعني منظر ومذاق. كنتمنى انكم تجربوها، ترجعوا لي خبر في لي كومونتير ديالكم. اللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك وفعل الجرس. واش غادي نقول لكم، نهاركم مبروك وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.